بسم الله الرحمن الرحيم. ويانا الشاعر المليون ميثم السماوي بعد غيبة دامت يمكن اسبوعين. قد اخر فيديو اسبوعين مو؟ الله والله مرن عليه 100 سنة، دامت اسبوعين، وهاي المرة يرجع لكم بقصيدة على الصداقة والخوة، فليتفضل مشكورا. تفضل استاذ ميثم. انت الحبيب الروح. الله، انت الحبيب الروح، انت حبيبي. كان عندك جناحات تعوفني حبيبي. الله، على صوتك بس بلا زحمة. انت الحبيب الروح. ايه. انت حبيبي، كانك عندك جناحات تعوف حبيبك وتروح. اتمنى مثل الناس ما القى مثلك، عرفت الناس هواية بس ما القى مثلك. شنو نغيرك هواي وشنو نغيرك انت؟ انا وياك حبنا هواي، ما حد يغيرنا انت، بس اكو شيء بيناتنا تعرفني ليش؟ انا احبك ما احب غيرك. هو تقول لي ليش؟ من طبعك طبع يا ناس، طبعك انت حتى تدوخ العالم ما تدوخني انت. لو انت مثل الناس، لو انت مثلي انعجبت بصوتك وايد، بس ما ادري مثلك. شنو انت وشنو يا ناس؟ شنو انت؟ الله، ايش علمك بالحب انت؟ وش علمك بيه انت؟ صارت علي هواي ينغبت عني، اتمنى مثل الناس ما القى مثلك جمال. الله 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 يا اخي، والله راح والله العظيم، يعني انت الصورة وانت الحياة وانت قمر. الله، اتمنى مثل الناس ما القى مثلك. انت العفتني وضاع مني، خسران بالعمر هواي. يا شفتني بس تتندم على روحك، يا روحك انت. اتمنى مثل الناس ما القى مثل جمالك انت. الله. ميثم، ذيك المرة حكيت لي على البنا هذا اللي عذبك ولوعك، شلون اعطيتني قصيدة بالمحل عليه؟ لا بالخوه، العين وراسي، بالخوه، العين وراسي. عتاب على كل بنا، مو علي، مو علي، لا على كل بنا. عتاب بالخوه، عتاب هيك، عتاب مجرد عتاب، لا جيب اي طاري، عتاب. ما اريد اعاتبك هواي، ما اريد اعاتبك، اعاتب كل الناس بس انت ما اريد اعاتبك. بس ما جيت انت ويا عدل وتقول لي ليش بيك؟ ما تدري بيا حسيت هواي، يلعفتني انت. اتمنى مثل الناس ما القي مثلك انت، بس خطايا انت وانت روح انت. تالي ما تالي تضحك علي وتقول لي ما القي مثلك انت. هاي حسرة، من طقيت على رجلك هاي بحسرة قلبي والله العظيم. انا حاسبك ترى، حاسبك. ايه على فكرة بعد يعني صارت اللي ببالي واللي ببالي، بس هي بعد ما يفيد الحكي وياك. الله الله كريم. اقول لك مثل ما دريت، رحومي هسه خابرناه وجاي من الهند وهسه بالنجف. خوش، قال لك خابره، قال لك اريد قصيدة بعد انت بكيفك، عتاب شوق. انت مو قلت لي ابعث لك هسه؟ مثل ما قلت لك غير مرة. ها والحسين انت تعبان خير يوما ان شاء الله، ولا هاي بالخير ولا بس اريد اكون يعني هاي القصيدة تجي هسه خلي رحومي يفك حلقة. ايه والله هو لازم يفك حلقة. مثل ما قلت لك ضل صافي هسه داخل من خابرني داخل عليه هسه ضل صافي. اي لا هو انا قال لي ودار رسالة، قال لي شنو يعني ما استحمل، قال راح بروح نشط.